عليكم ورحمة الله وبركاته. شايفين الكحك الدايب دوب ده؟ حاجة كده تحفة وريحة سمنة مفحفحة مفحفحة. عايز تعمل الكحك على أصوله؟ خش معايا وتابع الفيديو ومشي معايا خطوة بخطوة، ويلا بينا نخش نشوف إن شاء الله نكمل حاجات العيد. كل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل ايه برضو؟ أنا في نفس التوقيت على فكرة. احنا يا دوبك فطرنا وصلينا التراويح واشتغلنا، خلصت المليلة بعجوة اللي احنا هنشوفه في الفيديو اللي ان شاء الله، واشتغلت على الكحك على طول عشان هسوي كله في وقت واحد ان شاء الله. معايا ايه النهارده؟ معايا كيلو دقيق. كيلو دقيق بياخد حوالي 600 جرام من السمنه. متوفر سمنه بلدي، متوفر سمنه العلب، متوفر زي ما قلت لك في ريحه اسمها ريحه السمن البلدي، دي موجوده عند العطار، انا وريتها لك قبل كده. ومعايا هنا حوالي 8 كيلو من السكر البودر. معايا السمسم، معايا ريحه الكحك، معايا باكو من الخميره البيره، وباكو فانيليا، وباكو من اللبن اليدو اللي هو الصغير خالص. ومعايا طبعا البصامه، دي ممكن تقعد لعيال عيالك، الستانلس دي من العيد للعيد بطلعها، دي بتبقى جميله قوي وبتدي شكل حلو قوي للكحك، والكحك مش هياخد في ايدك اي حاجه خالص. كل اللي عليكي اللي انتي بتجيبي نفس الاناء اللي هو ريحته طبعا ريحه الملينا بعجوه، ريحه سمن بلدي عادي، وبنزل بالمواد الجافه برضو. اول حاجه بنزل بيه الدقيق، بسم الله. طبعا السمنه انا بعملها على البارد علشان تخلي لون الكحك بيبقى ابيض كده وجميل، عامل زي بتاع المحلات بالظبط. وزي ما عملنا في الملينا بعجوه، ما تعمليش التخمير وتشكلي قبل ما تخمري. كان زمان ستات البيوت بتوعنا الله يرحمهم بقى، واللي كان عايش ربنا يديله الصحه، كانوا يعملوا يشكلوا الاول وبعد كده يرجعوا يخمروها ويستنوا وبعد كده يحطوها، تكون الواحده راحت زي رغيف العيش بالظبط. كيلو دقيق، ما تحطيش بيكنج باودر خالص مع الخميره، يا الخميره يا البيكنج باودر، يا الخميره يا البيكنج باودر، ما تحطيش الاتنين مع بعض ابدا. طبعا باكو اللبن ده بيدي طعم حلو قوي للعجين بتاعنا. بتدي طعم وريحه حاجه كده خطيره ان شاء الله. باكو الفانيليا برضو بيدينا ريحه جميله في العجاين، بيعلي التست يعني بمعنى صح. بنزل بيه الخميره الفوريه، مش لازم ان انا اعمل لها اختبار ولا حاجه لان هي كده كده صلاحيتها جديده وبتجيبها من السوبر ماركت معروف. الخميره البيره بتاعت زمان اللي هي البلدي دي هي اللي كانت بتحتاج، لان ساعات كانت بتركن كده في سوبر ماركت او في المحل اللي بيبيع الحاجات ديت، وكانت ممكن بتدي بعد كده ما بتخمرش كويس وتخزينها بيبقى مش حلو. وبنزل بيه معلقتين كبار من ريحه الكحك، بسم الله. واحد اتنين. عايزه تحطي سنه ملح حطي، بس انا ما بحبش احط سنه الملح، كده كده السكر اللي انا بحطه في الاخر البودر ده بيدي ريحه حلوه قوي. وبنزل بيه السمسم. طبعا السمسم لازم تعملوا له اختبار وتدوقيه الاول، لان ساعات بيبقى في حاجات بتبقى فيها تراب او زلط. طبعا بكتر السمسم، بيدي ريحه حلوه قوي برضه، وبيدي طعم طبعا جميل جميل جميل. ممكن تدخليه. بنزل بيه السكر البودر. يبقى معاكي كيلو دقيق بياخد نص كيلو او 600 جرام من السمنه، وبياخد باكو من الفانيليا، وباكو من الخميره الفوريه، ولا اكتر ولا اقل، واديها دعكه كويسه قوي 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 قوي. وطبعا بلم العجين بعد كده بالميه. قلبت كل المواد الجافه معايا وبنزل بيه السمنه واقلب. طبعا السمنه دي على البارد مش محتاجه ليها تتقدح، وما تخافيش مش هتعفن ولا حاجه. اهم حاجه حطيها في منطقه فيها تهويه كويسه قوي، لان كده كده السمنه هتخش جوه الفرن مع العجين فهتتظبط يعني. ده سر المحلات الكبيره اللي بتطلع لك الكحكايه بيضه وزي الفل. طبعا اديها تقليبه كويسه وابسها زي ما قلت لك. طبعا كل ما ابسها كويس يعني ايه ابسها، يعني ان انا اخلطها كويس كده اهو اهي. ولو احتاجت سمنه تاني ما جراش حاجه، اهم حاجه لان اختلاف الدقيق بيختلف من المكان للتاني. يعني انا لو دلوقتي حسيت اللي هي السمنه لسه قليله
يحتاجها العجين بزود سمنه عادي، حاسه كده اللي هي هتحتاج سمنه دي. انا بخلطها كده وباخدها ما بين ايديا وبعضيها. السمنه حاساها اللي لسه دقيق ابيض اهو، مفيهوش سمنه كويس، فعادي اللي انا ازودها عادي. خدي بالك الكحك بيحب السمنه قوي، يعني حتى لو كترتيه بيطلع معاكي ناعم حلو قوي، بس تسيبهوش يعني للاخر، متكتريش منه برضو. اللي انا حاسه ان الدقيق زي ما انت شايفه كده لسه محتاج للسمنه، فانا هضيف له شويه سمنه كمان، مش هيجرى حاجه. ناخدها كده بينها وبين بعضيها. ممكن تلوني السمنه يا ريس. بنزل بيه حبه سمنه كمان واقلب برضو. انا اهم حاجه عندي ان الدقيق الابيض ده يختفي في العجينه، مش عايزاه يبقى باين، وده نجاح الايه الكحك بتاعنا. طبعا ابصه كويس اوي، كل ما تخدميه كويس اوي كل ما يطلعش معاكي مكتومه الكحكايه، تطلع معاكي طريه وزي الزبده، تبقى عامله زي المورقه كده. وزي ما قلت لك في الفيديو اللي فات، مش مهم الكميه اللي انت تعمليها، انت ممكن تعملي نص كيلو دقيق ينطر معاكي قد كده، لان انت بتحطي له سمنه بتحطي له ميه مش عارفه ايه، فالكيلو عندك بيساوي كتير قوي. انا احتجت كده فوق السمنه اللي انا حطيتها نص كيلو، حطيت عليها 100 جرام كمان ولميت الدنيا. انا كده الدقيق عندي اختفى اهو زي ما انت شايفه. اهم حاجه عندي نجاح العجينه، او اعرف اللي هي مش محتاجه سمنه ازاي، ان الدقيق اختفى معايا ما بقاش دقيق. ولسه بقى هلمها بيه الميه، والله انا حاسه ان هي مش محتاجه ميه اصلا. شايفه العجينه بقت عامله ازاي؟ بسم الله ما شاء الله، عامله ازاي. بكورها في ايدي كده، بشوفها اللي هي زي الفل، متشققتش ولا جرالها اي حاجه خالص. طبعا اسيبها تختمر وبعد كده اشتغل عليها بالبصامه. اوعي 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 تشكليها قبل ما تختمر، هتروح معاكي الكحكايه قد رغيف العيش وهتبقى وحشه خالص. طبعا جهزت الصينيه معايا اهي، ومعايا البصامه زي ما قلت لك، ومعانا العجينه ابتدت تخمر اهي. باخد منها قطعه صغيره كده، يعني على قد تاكل قطمه او قطمتين، ما تكتريش على كده عشان برضو الاطفال ما يلعبوش بيها ايه لعب. بكورها كده تكويره حلوه، بنزل عليها بالبصامه بالمنظر ده ما شاء الله. شايفه المنظر وشايفه الحلاوه دي. طبعا كانت عقده حياتنا اللي لما كنا بنعمل الكحك قبل كده، ان الشكل ده ما كانش بيطلع بعد السوا، وكان سببه اللي احنا كنا بالاول بنعمل عجينه ونشكلها ونرجع نخليها تختمر، فكانت بتكبر وبيبقى شكلها وحش قوي. لكن انا دلوقتي هعمل البصمه وهدخلها تستوي على طول، مش هخليها تقعد ولا تختمر تاني، انا كده كده خمرتها وبقت زي الفل. طبعا لو مش متوفر معاكي البصمه دي، باي ظهر الشوكه ممكن تعملي بيها، او المنقاش بتاع زمان فاكراه اللي كور التكويره الطبيعيه بتاعتنا دي، وبدوس عليها ضغطه كده رفيعه، وابتدي اشكل بالبصمه بتاعتي دي اهي، واركنها برضو جنب اخواتها. طبعا هي دي مش بسكويت عشان خايف ان انا الزقه في بعضي. هخلص الصواني وهوريكي ان شاء الله. عايزه اقولك المعجنات التخينه دي ما تسيبهاش في الفرن عالي، يعني ما تعليش عليها النار، لا النار تبقى واطيه، لان لو عليتي النار هتسوي من فوق ومن تحت، وفي الوسط هتلاقيها عجينه زي ما هي. المفروض تخليها على درجه حراره وسط، وتخلي الصينيه بتاعت الفرن بتاعتك برضو في الوسط، ما تخليهاش لا لامسه الارض ولا لامسه الشوايه، تاخد الراحه بتاعتها خالص، تستوي تبقى لونها زي لون الاورنج كده الفاتح، وترجعي تخليها تستوي من فوق. اوعي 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 تعلي عليها النار، زي ما قلت لك ممكن تتحرق من فوق وتتحرق من تحت، وفي النص لسه تبقى عجينه وما تستويش. هكمل تشكيل الصواني بتاعتي وهسويها ان شاء الله، وهوريكي الشغل بتاعنا في الاخر هيبقى عامل ازاي. طبعا بجيب الصينيه معايا مفيهاش اي حاجه مواد دهنيه خالص، كده كده انا حاطه صينيه مظبوطه في العجينه بتاعتي، وبعمل قد حبايه البيض البلدي كده، وبنزل عليها بالبصامه كده اريح لي وما تتعبليش. بضغط كده حاجه خفيفه خالص. شايفه المنظر؟ الله اكبر، كحكايه تطلع بالهنا والشفا،
وده اسهل لك اللي انت تعمليها على ايدك وترجعي تحطيها، علشان بس ايه ما يجرالهاش حاجه من النقل اللي الناس اللي هي لسه داخله جديد المطبخ او لسه ما احترفوش الموضوع بتاعنا ده. انا بحط العجينه خالص زي الكوره وبضغط عليها كده ضغطه بسيطه. الله اكبر، طالعه نقشه زي العسل. اكبر الكحكه عامله ازاي، شايفه القعر ما شاء الله محلي ازاي، جميله جميله جميله. طبعا السوا بتاع الكحك المظبوط ليه اللي هو يبقى اللون اغمق سنه من كده، وفي ناس بتحبه ابيض ما فيش مشكله، بس اهم حاجه ان القعر بتاعها يبقى مستوي. وزي ما انت شايفه كده النار واطيه خالص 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 سواء من فوق او من تحت. انا بسوي الصينيتين مع بعض علشان اكسب وقت. طبعا دي يا دوبك هتاخد لون مصفر شويه كمان واطلعها على طول. شايفه الكحكايه الله اكبر، شايفه النقشه زي ما هي ازاي، زي ما قلت لك خمريها الاول وبعد كده انقشيها تفضل النقشه فيها زي الفل. طبعا هوريك الشكل النهائي باذن الله. انا حبيت اوريكم السوا بس بتاعها على نار هاديه خالص، وتقفلي الفرن عليها وبراحتك خالص. سوينا الكحك بتاعنا طالع كده حاجه الله اكبر. شايفه المنظر، الصواني يعني بتنطق اهو. انا حبيت اوريكم كل الصواني. شوف القعر عامل ازاي، الله اكبر، حاجه محليه محليه. ده طبعا حطيت عليه سكر عشان اوريك المنظر. بصي هو اساسا مش مستحمل حاجه كده، شايفه الله اكبر، مش مستحمل اصلا. شايفه المنظر، ولا بضغط عليه ولا غيره، حاجه كده من الاخر نواعم العيد وكحك العيد، يحلى يا بسكويت، حاجه كده تحفه. ان شاء الله تابعوا معايا برضو القناه، هنعمل مع بعض البسكوت. احنا عملنا الميلينا بعجوه وعملنا الكحك، وان شاء الله هنعمل البسكوت. واشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. متنساش احلى لايك لاحلى كحك.